السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ لكم ان شاء الله في احسن الاحوال. بركعوا وشركم. اليوم جبت معكم الورقة، غير سمحوا لي على التصوير، ويني بغيت غير نشارك معكم وصافي. الورقة صراحة زوينة، تنديرها ديما ناجحة، احسن من بنادم يبقى يمشي يجيبها من الزنقة، ولا كاين اللي ما تيلقاش منين يتسخر ليها ولا شنو. هما هادي بعدا تتوجدوها في الدار، صراحة ساهله وزوينه وتقدر توجد معاكم بسهولة، ماشي زعما صعيبة ولا شي حاجة. نتمنى تبقاو لي من اول فيديو حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقة. انا بديت معكم، دخلت لكم هذه في المونتاج باش تشوفوها كي دايرة في المقله. المقله ماشي غير انا، دي كانت ديال البغرير وتخسرات لي، زعما مابقاش تتصدق لي البغرير مزيان، صافي حيدتها وليت دايرها الورقة. ماشي ضروري شي زعما شي مقلة تكون هاد، غير ما تكونش تلصق وصافي. غنبدا معكم بسم الله. عندي هنايا جوج كيسان ديال الماء، الماء يكون دافي ماشي سخونش بزاف، ما دافي، وجوج كيسان ديال الطحين، قد الماء قد الماء قد الطحين، يكونوا قد قد. هذا هو السر ديال الورقة باش تنجح لكم. كاين اللي تيدير ديك العاقده، واللي تيديرها فوق من هذيك اللي بحال تيديروا الناس تهري على البخار. غير هذه تديريها غير بالشيته، تجي شوية جارية، غير بقاو ما تشوف نقيطه ديال الزيت، نقيطه ديال الزيت كما تتشوفوا. صافي شوية الملحة والخميره، لا الخميره ما تنديروهاش، غير الملحة وجوج كيسان ديال الطحين وجوج كيسان ديال الماء، وغير هذاك غير اللي بغا يديرو يديرو، اللي مبغاش ما يديروش ما يديروش ديال الزيت. صافي ما ديوش على اللي ما تشوفوش، تشوفوش الحمص ديال اختي غير طاب. ايوا نتوما معايا تنطحنو مزيان، غير خليت لكم باش تشوفوا مزيان مطحونه. صافي غير غنخويها غير هنا. عرفتي تبارك الله راه تتخرج غير جوج كيسان ديال الطحين راه تتخرج لكم تبارك الله. صافي العمارة راه دابا ان شاء الله نشارك معكم، نعاود ندير معكم فيديو كامل. صافي شوف شحال ديال خرجت ليا تبارك الله. دابا ندوزو وجدت هنا الزيت وشوية باش عن ضروري شي بلاستيكه، والزيت توجدو شيته غير تتحيدوها من فوق البخار، تحيدوها صافي تتحطوها تدهنوها ها كما تتشوفوا تتجي رقيقه. صافي نخليها تتنشف كاملة. دايرة مقلة لتحت، مقلة ولا كسرونه، انا عندي مقلة غارقة دايرة فيها غير الماء. صافي وهادي فوق منها، قلت لك هاد المقله غير ماشي زعما شي مقلة جديدة ولا شنو، مقلة كانت نديرو فيها البغرير، دابا ملي ما بقاش نديرو فيها البغرير صافي وليت ندير فيها الورقة. ها انت كي تتجي، كي تتجي تهزوها بسهولة، تجي صراحة زوينة، ونتمنى هادي تجربوها. صراحة الورقة تتجي ناجحة 100%، وانتم كلشي تشوفوها على عينيكم. صافي تتبقاو ديروها بحال غير بشوية، صافي تتجبد معاكم. هنا راه بانت ليا باقا شوية، باقا ما شدتش الطياب ديالها كامل، صافي رديتها حتى تكمل الطياب ديالها. هنايا راه باقا ما كملتش، غير بغيت ندوز نوري معاكم كي تتجي. تتجي رطبه وزوينه. هانت كي تجي الورقة. صافي بحال هكا. هانت كي واخا تطلي تلعبي بها ما تتخسر ما تتقطع ما والو. نتمنى ان شاء الله تشجعوني باش هانتو. يلا بسلامة عليكم البنات، ونتمنى تشجعوني. متنساوش ديروا like.